السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من داف جيكس أكاديمي. في الحلقة دي إن شاء الله هنتكلم عن ال 2 dimension array. في الأول خالص اتكلمنا عن 1 dimension array أو اللي هي الأري العادية اللي هي بتبقى عبارة عن مجموعة أرقام محجوز لها مكان في الميموري ورا بعضه، أو مجموعة حروف أو مجموعة كلمات أو أيا كان. المهم إن هي 1 dimension أو مجموعة كسور أو أيا كان. طيب ايه 2 dimension بالنسبة لنا؟ هي حاجة درسناها قبل كده في الرياضيات، وهي المصفوفات والمحددات اللي هي الماتريسيز، اظن اسمها مصفوفات بالعربي. طيب ايه المصفوفات؟ ايه فكرتها؟ ان انت بيبقى عندك عواميد وعندك صفوف، فده بنسميه رو اللي هو بالعرض ده. فاحنا عندنا هنا 3 روز، ادي واحد اللي هو الاندكس بتاعه بصفر، وادي 2 وادي 3، وعندنا 3 عواميد، ادي 1 2 3. فكنا بنقول ان دي مصفوفة عبارة عن 3 في 3، يعني بيتحط فيها 9 element، اقدر ان انا احط فيها 9 حاجات. جميل. خلونا الاول نفهم الدنيا بتبقى ماشيه ازاي على الرسمه اللي قدامنا دي مثلا. فانا دلوقتي عندي هنا لكل موقع في الماتريكس اللي قدامي دي او في المصفوفه اللي قدامي دي، يعني مش شرط تبقى 3 في 3. انا بحدد عدد الروز وبحدد عدد الكولومز زي ما انا عايز، بس انا بضربها بمثال احنا متعودين عليه في الرياضيات يعني عشان الموضوع يبقى اوضح. بس انت براحتك، ممكن تحط عدد روز زي ما انت عايز، او عدد صفوف زي ما انت عايز، وعدد عواميد زي ما انت عايز. طيب جميل جدا. انا دلوقتي عايز اتخيل ازاي ده بملاه في الميموري. عايزين نفهم ده ازاي. كل مكان هنا في الماتريكس اللي قدامي دي بيبقى ليه اندكس، زي ما كان عندنا في الاري. مثلا لو انا عامل اري هحط فيها 5 elements، فبيبقى عندي اندكس من 0 ل 4. فعندي اندكس اللي هو زي ما قلنا زي فهرس الكتاب كده، عندي بالظبط 5 مواقع. اول موقع بسميه او برمز له بزيرو، تاني موقع بواحد، وهكذا. دايما بيبقى ان ناقص واحد، يعني عدد الاليمنتس بتاعتك او عدد الحاجات اللي انت هتحطها في الاري بتاعتك ناقص واحد. طيب في 2 dimension array نفس الفكرة بالظبط، بس بيبقى عندنا بدل ما بعرف الموقع بتاع الاليمنت بدايمنشن واحدة اللي هي اللي احنا كنا بنقول مثلا الاندكس بزيرو او بواحد او باتنين في الاريز العادية، لا هنا في 2 dimension انا بعرفه من 2، يعني من مكانين. مكانه موقعه بالنسبة للروز، او موقعه بالنسبه للصفوف، وموقعه بالنسبه للعواميد، عشان اقدر ان انا احدد مكانه في الماتريكس اللي قدامي او المصفوفه اللي قدامي. طبعا ممكن تبقى 3 دايمنشن، فابقى بحدده بثلاث ابعاد لو انا بشتغل في حاجه بقى في السبيس بقى، والحاجات اللي هي ثلاثيه الابعاد والكلام بتاع الرياضيات ده. فخلينا دلوقتي نتكلم على 2 دايمنشن، وده مهم جدا لان احنا هنحتاجه في المشروع في الاخر ان شاء الله. طيب انا عايز اعرف هنا الاندكس بتاع المكان ده. فانا خلاص عندي 3 صفوف ومترقمين اهو، كل صف ليه اندكس بتاعه. فعندي هنا ده برمز له بزيرو، الصف ده كله كده بزيرو، والصف ده كله كده بواحد، والصف ده كله كده باتنين. خلاص يبقى انا لو عايز اعرف اي elements من اللي في الصف الاولاني، عايز اعرف الرو بتاعه فين، فهو عبارة عن الرو اللي هو الزيرو. طيب بسيطة جدا، مفيش اي مشكلة. طب اي element في الصف التاني الرو بتاعه بواحد، اي element في الصف التالت الرو بتاعه باتنين. طيب بالنسبة للكولوم برضو نفس الفكرة، اول واحد بصفر، وتاني واحد بواحد، وتالت واحد باتنين. برضو ماشيين بنفس الاسلوب بتاع ان ناقص واحد، سواء روز او كولومز، يعني عشان انا ببدا الاندكس بتاعي من زيرو مش ببداه من واحد. جميل جدا. فانا لو عايز احدد هنا موقع الاليمنت دي، فبقول الاليمنت الرو بتاعها كام، بعد كده الكولوم بتاعها كام. فهنا بقول ان دي عباره عن array of 0 0. طيب هنا array of 0 1، هنا array of 0 2. طيب اجي اخش هنا array of 1 و0، بعد كده 1 و1 اللي في النص ده، بعد كده 1 و2، وهكذا نفضل ماشيين بنفس السيكونس. طيب انا ازاي اعمل حاجه زي كده، او ازاي ان انا ابدا اسكان حاجه زي كده من اليوزر، او ازاي ان انا اعرفها؟ هنعرف دلوقتي بالكود، وفي نفس الوقت برضو هنستخدم الفور لوب اللي اتعلمناها من كام حلقه فاتوا، ونبدا ان احنا نعرف يعني ايه نستد فور لوب بقى، ان انا هعمل فور لوب جواه فور لوب، لان انا محتاج ان انا امسك الاول الصف الاولاني ده، وبعد كده اقوم ايه مالي العمود الاول والعمود الثاني والعمود الثالث، بعد كده امسك الصف الثاني واملى العمود الاول والعمود الثاني والعمود الثالث، وامسك الصف الثالث املى العمود والعمود والعمود، وهكذا. فعشان كده بحتاج ان انا يبقى عندي فور لوب للصفوف بتاعتي، عشان ابقى عارف بتحكم ان انا في انهي صف دلوقتي، سواء صفر او واحد او اتنين. وعندي فور لوب جوه الفور لوب دي بقى بتبدا ان هي ايه تخليه يملى بالسيكونس ده، فهيملى هنا، بعد كده هنا، بعد كده هنا، بعد كده يقوم نازل في الرول اللي هو رقم واحد الاندكس بتاعه بواحد، يملى هنا، بعد كده هنا، بعد كده هنا، وهكذا. فاحنا خلونا مثلا نقول احنا هنحط ارقام هنا، هنحط مثلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. طيب خلونا نشوف الكلام ده على الكود. لما كنا نيجي نعرف الاري العاديه، فكنت باجي اقول هنا انت مثلا array مثلا هسميه ARR،
واقوم عامل كده واقوم قايل بتساوي واقوم فاتح قوس واقول 1 و2 و3 و4 مثلا. يبقى انا كده عملت صف واحد فيه 1 و2 و3 و4. فبالنسبه لي الجزء ده بيمثل لي حاجات محطوطه في نفس الصف، لان انا بيبقى عندي صف واحد بس ما عنديش اكتر من صف. طيب لما نيجي نعمل بقى array to dimension بنفس المنظر برضو. طبعا هنا سواء قلت int سواء قلت character سواء قلت ايا كان اللي هقوله اي داتا تايب من البريمتيف اللي احنا اتعودنا عليهم، او انت ممكن بعد كده تبقى تعمل تايب قدام شويه هنفهم الموضوع ده ازاي في الداتا ستراكشر. بس انت هنا الداتا بريمتيف داتا تايبس بتاعت السي عامه يعني هتلاقي في حلقه بنشرح فيها الكلام ده. طيب فهقول انت اقول فلوت اقول ايا كان اللي عايز اقوله هي مصفوفه عباره عن ايه، بس هاجي هنا اقول نسميها مثلا array 2D اللي احنا عايزين نعملها. فبحط هنا الروز عندي كام صف وبحط هنا الكولومز تمام. بعد كده بقول بتساوي واحط الحاجات بتاعتي. طيب ازاي بقى احط؟ خلينا نحط المثال بتاع 3 في 3. هنا احط عندي كام صف بالمنظر ده كده. كان عندي 3 صفوف وكان عندي 3 عمدان، يبقى انا كده قلت له ان هي 3 في 3. طيب عايزين نملاها زي ما قلنا 1 2 3 بعد كده 4 5 6 بعد كده 7 8 9 بالمنظر ده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. طيب جميل. نيجي هنا ونقول كده اهو الصف الاولاني هتعامل معاه على انه array عاديه من 1 dimension، فاقول ان الصف الاولاني فيه 1 و2 و3. طيب جميل جدا. ده زي اللي فات اهو، زي اللي احنا كنا بنعمله اهو اللي هو ال1 dimension. هعتبر ان اللي فوق ده كده 1 dimension بالنسبه لي اهو. بعد ما اخلصه اقوم داخل على التاني، اقوم عامل ازاي بقى؟ بقوم عامل كده، بعمل كولوم واقول له اعمل لي ده عباره عن كام؟ قلنا 4 و5 و6. طيب بعد كده عايزين اللي بعده اللي هو 7 و8 و9 بالمنظر ده. يبقى انا دلوقتي لما اجي املى طبعا انا عايز اقول له ان الكلام ده كله في نفس الاري بتاعتي او في نفس يعني دي كلها حاجه في حاجه واحده، يعني اكسسها من حاجه واحده اللي هي الاري تو دايمنشن اللي هي اسمها array تو دايمنشن. فبحط البريسيس بتاعتي دي اللي هو بتقول له اهو ادي ده كده، ده كده الصف الاولاني وده كده الصف الثاني وده كده الصف الثالث. طيب وايه اللي بره ده كده؟ اللي بره ده معناه ان انا بقول له ان الكلام ده كله ليه علاقه بده، يعني كل ده كده مع بعضه هنا بالمنظر ده. طيب عايزين نطبع الاري بتاعتنا بكل بساطه print if مثلا انا عايز اطبع اي element منهم percentage دي. فلنفترض ان انا عايز اطبع الاليمنت اللي هي دي. طيب دي الاندكس بتاعها ايه بالنسبه للروز؟ 2. فدي عباره عن array to dimension اللي احنا سميناها كده، سميناها array to dimension of 2 تمام و2 صح كده. فالمفروض ان انا لما اجي اكتب كده هنا في الكود بتاعي اكتب هنا اطبع لي array to dimension of 2 و2. لو انت ما شفتش الحلقه بتاعت ال1 dimension array او الاري العاديه مش هتفهم اي حاجه، فلازم تكون انت عندك خلفيه الاول عن 1 dimension تكون فاهمها كويس. طيب نعمل كده السيمي كولوم بتاعتنا ونطبع. المفروض يديني 9 صح كده. بسم الله اداني ال9. فاحنا فهمنا من الرسمه دي كده سواء بقى انت عايز تعملها 3 في 3 4 في 3 شوف انت عايز تعملها ايا كان عدد الروز انت متحكم فيه وعدد الكولومز. طيب لو انا جيت هنا وشلت عدد الروز يحصل حاجه؟ تعالوا نجرب كده. ما حطيتش هنا عدد الروز بتاعتي، هل هو هيفهم؟ فهم. طيب لو جيت اشيل عدد الكولومز، يعني احنا هنرجع هنا نقول له عندنا 3 روز وشلنا عدد الكولومز بالمنظر ده وعملنا رن، يرضى؟ لا ما يرضاش. هي دي بقى الفكره، دي حاجه لازم تبقى واخد بالك منها كويس جدا. انا ممكن هنا ما اكتبش عدد الروز لان هو هيفهم من الكوماز اللي هنا دي، هو فاهم كده ان انت عندك صف اولاني بعد كده ينزل صف تاني بعد كده ينزل بعد كده صف تالت. جميل جدا. طيب هو ما يفهمش بقى انت عندك كام كولوم، ما يقدرش يفهم لان انا ممكن اعمل اري مثلا ممكن واحد احط فيها هنا رقم زياده مثلا، فهو يعني هنا ما بقتش بالنسبه لي 3 في 3، فهو مش هيفهم الكلام ده. فبالتالي انت لازم تحدد له، تقول لي انا عندي كام كولوم، لازم تحدد، لازم ده ما فيهوش ممكن تعمل اي حاجه بس لازم ان انت تحدد عدد الكولومز بتاعتك. فنقول لنا احنا عندنا 3 كولوم، فممكن ان انا اعمل array to dimension بتاعتي بالمنظر ده، ما اكتبش عدد الصفوف بس لازم وحتما ان انا اكتب عدد الكولومز. قابلت وران بالمنظر ده ما حصليش اي حاجه. طب لو عايزين نجيب الثمانيه موجوده فين هنا؟ هي عباره عن الرو بتاعها ب2 صح كده، فنقول array to dimension of 2 وكام و1 اللي هنا اهو كده. يبقى انا خدت 2 و1، فلو عملت هنا كده 2 و1 وقلت له بيلد وران هيديني ال8. طيب جميل جدا الكلام ده. طيب عايزين نعرف دلوقتي ازاي ان احنا نيجي نطبع الكلام ده كله. لو انا عايز اطبع ال 2 dimension array دي، فهنعمل هنا كده ونكتب printing 2D array. ازاي ان انا اطبعها او ازاي ان انا اعمل لها سكان؟ هيبقى بنفس الطريقه. فبنعمل for loop ونكتب int i بتساوي 0، بعد كده i اقل من
اي اقل من كام بقى لو تفتكروا كده زي ما كنا بنعمل في التو دايمنشن. انا الاول عايز اعمل عدد الصفوف، عايز امشي الاول على صف في صف، وكل صف اول ما ادخل فيه او مالي العواميد بتاعته، بعد كده اخش على الصف التاني املى العواميد بتاعته وهكذا. فاحنا هنعمل عدد الصفوف عندنا كام هنا؟ عندنا 3، فبنقول هنا اي اقل من كام؟ اي اقل من 3، لان هو هيمسك الصف رقم 0 الاندكس بتاعه ب0، والصف رقم 1 والصف رقم 2، وبعد كده نقول له هنا ايه؟ اي بلس بلس. طيب عايزين بقى ايه؟ خلاص انا كده هو هيبدا بالاي ب0 تمام، فهيخش هنا في الرو رقم 0. عايزين بقى نقول له اطبع لي الحاجات اللي في الكولومز دي اللي في العواميد دي واحد واحد، فنعمل فور لوب تانية، نكتب فور لوب انت اي، ممكن تسميه اي حاجه غير الاي بس احنا اتعودنا على الاي كونفنشنال شويه. طيب انت اي بتساوي 0، اي اقل من عدد الكولومز او العواميد بتاعتك اللي هو برضو عندنا ب3. بعد كده نقول له هنا ايه؟ اي بلس بلس، ونعمل كده ونقول له اطبع لي برنت، بس يعني يستحسن هنا نسمي ده جي عشان ما يتلخبطش مننا، يعني ما تسميش دايما اي واحد بيبقى اي واحد بيبقى جي، عشان هتفهموا ليه دلوقتي. لما اجي اقول هنا اطبع لي كده برنت اف برسنتج دي باك سلاش ان عشان يطبعهم تحت بعض، بعد كده اقول له هنا ايه؟ اطبع لي ايه؟ اطبع لي array 2 dimension of، عندي هنا الصفوف بيمثلها ايه؟ رقم اي صح كده او حرف اي، فاكتب له اوف اي و جي، لان الجي بتمثل العواميد. فبالتالي هو هيخش يعمل ايه دلوقتي؟ هيخش هنا الاي ب0، يبقى هو كده في الصف رقم 0، يجي يخش جوه ينفذ الكود ده يلاقي ان هو عنده 0 و1 و2، فلازم يملى array 2 dimension of 0 و1 0 و0 0 و1 0 و2 وهكذا. بعد كده يخش بواحد، 1 و0 1 و1 1 و2. لو جينا بصينا هنا كده 0 و0 0 و1 0 و2 1 و0 1 و1 1 و2 2 و0 2 و1 2 و2، فالمفروض يطبع لي من 1 ل9 المنظر ده. طيب مفيش مشكله بقى، احنا كده شغالين صح. لو انا عايز اعمل سكان بقى اخد من اليوزر، هبدل البرنت اف دي بسكان، مفيش اي مشكله بنفس الطريقه عشان ما نضيعش وقت. طيب يبقى احنا كده فهمنا ايه النستد فور لوب، وان انا بتعامل مع الاري 2 دايمنشن بنستد فور لوب. معلومه صغيره كده يعني هتريحك شويه، حاول ان انت تعمل كده انت روز بتساوي 3 مثلا، وانت كولمز بتساوي 3، بحيث ان انا لما اجي عاوز اغير الارقام دي في اي وقت اقدر ان انا اغيرها مفيش مشكله. فاجي اقول له هنا حط لي روز وهنا حط لي كولمز، فهيجي يشوف الروز بكام يحط 3 ويحط الكولمز ب3. انا ممكن الاري 2 دايمنشن دي قدام انا هحتاج ان انا اغير فيها حاجه ولا كده في ابعادها ايا كان يعني، بس هو يستحسن ان انت ايه، ممكن في برنامج من البرامج تبقى عايز تعرف من اليوزر هو يعني لو عايز يملى array 2 dimension، فانت ممكن تساله عايز تعملها كام في كام، فتستخدم ان انت تقول له int rows من غير ما تقول له بتساوي 3، يعني انت هتاخدها من اليوزر. خلينا نعمل page up والكولومز نفس الكلام، وبعد كده بنعمل سكان اف للروز والكولومز، فاليوزر يديك مثلا 3 و3، يوم هنا يحجز لك مكان للاري 2 دايمنشن اوف 3 و3 وهكذا. دي كده كانت الاري 2 دايمنشن، واتمنى تكونوا فهمتوا، وشكرا لكم.